هلا بري هاي بريتو بري والجزاباندا ني فيديو راجل ها ني كاميرا أخلاني فيديو راجل جزاباندي أورا يا مقارع أورا كنا مقارع وش نارا مقارع أورا كنا خاصة دم مقارع كنا عشان بس مقارع ما قلتي يا واي أها مقارع رجل يقدر هاي سلام مقارع رجل ناني أنتوا قادنا لا يقدر تبعي ساتي هاي أورا بكرة تستي شكا مريرة كراسة دادرهم بتي شكا مريرة كرادة خنا سوق دريتي لو كنت أي دوها قال عيسى قرود بعد فرتم ولا يدروها نرجع تطول لقى دوالي هنا بري تلقى بعنا منكون عبايتي يعني شاهي ينو خنا خنا دليا خدلا قدافي ناقل يجيبنا يا ناقل يجيب سنة وانترنو يا لسنا شيء راجل تانكي بري نخا إلى ورنتي قاردهم ها اوكي بقى مو حج خان خير انا نشوف بقى صوني انجوي نقبلنا باي